السلام عليكم. انا جمعت واحد 18 مليون، جمعت ديك 18 مليون باش نشري طوموبيل. وكيف ما كنعرفوا باش تجمع 18 مليون ولا 15 ولا 16 ولا غا 12 ولا غا 10 راه صعيبة بزاف. هذا غير مثال. ملي كتجمع هاد الفلوس هادو كتبغي تشري طوموبيل، شنو كيوقع ملي كتجي للطوموبيل ديالك هنا للموتور؟ اول حاجة شنو كتراقب؟ كتراقب الموتور ديال الطوموبيل ديالك. ملي كتجي الموتور ديال الطوموبيل، بزاف الناس ملي كيبغيو يقلبوا شنو كيقلبوا فيه؟ كيجي كيفتح لك هنا كيشوف له الزيت المسائل ديالو، كيسمع الصوت ديال الموتور واش فيه شي حاجة ولا لا، كيجي لهاد الغلاقه ديال الزيت حتى هو كيشوف الدخان واش خارج ولا لا. يعني كيفتش هاد الشيء كامل هنا. شوف معايا انا غنفتح، يعني ملي كيفتح هاد الغلاق هادي وما كيلقاش يعني داك الدخان خارج كيشد، اولا كيجيب معاه داك المعلم. شنو كيعمل داك المعلم؟ كيجي كيبقى يطلع له هنا كيطلع على القناة كذا كذا، صافي كيمشي بحالو. فلا الاخوان، اول حاجة غادي تراقب معايا الشاصيات ديال الطوموبيل من الداخل. هادو ها هما باينين، عندك واحد هنا وواحد هنا باش الا كان الطوموبيل مضروبة من قدام. اما هادشي هذا راه ما كاينش، هادشي هذا راه ما عندنا ما نعملو به، عاد هادشي كامل كيتبدل، ولكن الداخل ديال الطوموبيل اللي عندنا فيه مشكل ما خصوش يكون. ثاني حاجة، ها انا راقبت مثلا الموتور ديالي مزيان، غادي نفسخ هاد الغلاق، هادي غير واحد المعلومة بسيطة، نفسخها وننزلها. شوف غنفسخ غنزل الغلاق ديالي هيدا ياك، وغادي نجي معايا لهنا، اجي معايا لهنا، غادي نديماري الطوموبيل ديالي. ها انا ديماري الطوموبيل، غادي نرجع عاود للموتور، غادي نجي لهنا ونشوف، خصني نشوف هاد الغلاقه واش كتزعزع ولا لا. شوف ها هي راسية. ملي كيكون شي مشكل يعني في الموتور كيكون فيه يعني كتزعزع بزاف، بقات هاد الغلاقه هادي كتزعزع باش كتبقى الريح، داك الريح كيزعزع هاد الغلاقه هادي، يعني الموتور كيرد. فهمتوا الاخوان؟ حاجة واحدة اخرى الاخوان، ها حنا دابا نقولوا شدنا الموتور، شدنا الى اخره، نجي لهنا. هادي عاوتاني حاجة مهمة الاخوان، غادي نجي لهاد الارقام هادو اللي كاينين هنا، هاد الارقام ديال ال pare-brise الطوموبيل، غادي تجيو لهاد الارقام انا غنوريكم. اجي معايا هنا نطلع حتى هاد الدجاجة هادي والثالوث، غادي نجيو لهاد الارقام هادو اللي هنا. شوف معايا هنا هادو شوهم ها هما واضحين، غادي ندور عليهم كاملين. عندي هاد الارقام هنا، هادي ها هي حتى هي، وعندي في هاد الارقام هنا، وهادي حتى هي اللور، غادي تجيو لهنا غادي تلقاوهم. شفتوا ها هما واضحين، هادو ردوا لهم بال مزيان، يعني كاملين دوروا على الطوموبيل ديالكم. هادي من جهة. وحاجه واحدة اخرى الاخوان، غادي نحني من التحت وغادي نطلل في الطوموبيل ديالي. شفتوا خصها تكون بحال هيدا مزيانه، ما فيها حتى ضربه حتى نبشه. شفتوا ها هي الطوموبيل كاملة كلشي ديالها واضح. شفتوا هاد القناة هادو كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. اذا هنا غادي ندوزو لحاجة اخرى، غادي نطلع في الطوموبيل ديالي ندور الساروت ياك، نديماري ونجرب الفيتاسات ديالي واش كيدوزو مزيان، يعني ماشي مخصهمش يكون كتعمل معاهم الجهد باش يدوزو. شوف ها خصك غير تحس دوز، شوف كامل، يعني غادي نبدا بال première، deuxième، troisième، quatrième و cinquième وحتى marche arrière، ما خصهمش يكون كتكيب الجهد عاد يدوزو ياك. حاجة واحدة اخرى، من نتكي l'embrayage ديالي للقاع ياك ونبغي نقلع ياك، نبغي نقلع بها خصني نطلق غير النص ديال الطوموبيل، ماشي انا في مثلا رجلي وصل للراس الطوموبيل باقي ما دازت اولا شي حاجة بحال هكذا، يعني l'embrayage كلشي خصو يكون مرايقل، اولا كتكون عندك مشكل في المصال disque، يعني كيكون فيهم مشكل خصهم يتبدلوا. حاجة واحدة اخرى الاخوان، جي لهاد الكوم هادو الاخوان اللي كتشوفوا معايا هنا، حيدهم كاع في مرة وحدي. شوف هذيك القناة هادو اللي هنا واش دايرين مزيان، واش مسوديين، واش تقدر يكون نص مقطع ومكوي ومشروك هنا، يعني حتى هذه مهمة. غدوروا على الكوام كاملين بربعه هنا، وغادي تجي عاود هذه ديال القدام هنا كدور عليهم كاملين. وخلاص النماري اللي كيكونوا هنا حتى هما خصهم يكونوا مزيانين. ديماري الطوموبيل ديالك، هذه مهمة بزاف عقلوا عليها، ما خصوش مرة بصفة نهائية ما يخرج حتى دخان من هنا. خرج الدخان كحل بزاف عرف عندك مشكل، خرج الدخان بيض اولا كحل باقي غنشرحهم لكم في فيديو بوحدو باش ما نطولش دابا. المهم الا خرج الدخان كحل اولا شي دخان بيض اكثر من القياس. فضروري ترد البال، يعني غادي يكون عندك مشكل حتى هو في الطوموبيل، خصك ترد له البال. والفيديو اللي ماجي ان شاء الله غادي نزيد نوضح لكم بزاف الحاجات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.